أيوة هاي زيادة قدامنا ما حلش كندر ولا عرك أخي ولا ابن عمي وكل دوار وعيب وعم وليه وكل دولة عيب على رجالها الدنيا والدليل والآخرة والفعال واللي ما عندوش في حباب والله ما يدفال خلص في خطر الرجال كله يحيى ورجال ديما في خطر مهدي في خطر طنطون في خطر العريس في خطر الناس كلها أرجع عندي الله الله من عندكم والنظور الله قلنا عنبر وزاد الرواية عصان ونصر بالبحر ونروح الريق شايح اه يا شباب المزين الخد والعيون كحل اللي ما عندوش معرفة والرايح والمليح المليح طبية والعبد الخيمة المليح السموات الجاية قلنا بنت الريف بنت الريف تلبس عربية ترخف لعبابيل زيزات حب دوالي بنت البلاد تجبع على البكة وطل عالين طبرق قلب رسمالي طبرق قلبي رسمالي وخيار الراجل ما يخلي الغلب ويخرج كل ورد ليلي وخيار الراجل يخبي كلامه في القلب ويعرف بين الوطي والعيني ما ظنيت الحلوية مرار وما ظنيت كم تنصغناها في الكبدة شعلت النار ولا من جمل الحباب وطفاها قال له الصجر دي يا صجر دي ظلوا يلي ظلك مني عاد هارب يلي بلاس تصيود عاد دور بتاهل في حالي من عند البت بولحية من عند الفراشيش لفامي عسيل من عند العرب
العراب. من عند العراب. من عند العراب. قال لي حييني العريس وحييني حبيبه ربي يصلح. قال لي مهدي خويا عصام. عصام ايمن. ايمن موسى. موسى الحضرين. الحضرين مستاش. مستاش ربي وهذي وهذي فرحونا. اي وهذي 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 وربي يفرحك يا عصام. قال له من الازرى اني ممحول. هاي زيد هيك بيا. رجع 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 رجع. اي وهذي وهذي وهذي. يقول له من الله زرني ممحول. الدوس يهبالي. التريس ها صاحب القصة. الكويترو راس مالي. السينكور مزابي. الستة ديليري. السبعة بنت الملاح. الثمانية ساعات كي تولي. التسعة بنت الملاح. الديس هسا صوت قراطري عاوي. قال لي في خاطر الأحباب ويحيى الأحباب. الشاوية اون جينيرال مثيل الجليد اللي برك الله حول ولي يحيى ويات من قلب الزيت تحت البرك اللي برك نعم قلنا الشاوية مثيل الجليد اللي برك ولي يحيى ويات من قلب الزيت تحت البرك اللي برك. اسمع ولدي ولاد خليفة يحبوا العقلية الثقيلة ويكرهوا الخفيفة.